السلام عليكم، عواشركم مبروكة ورمضان مبارك سعيد. مرحبا بكم في درس جديد وفيديو جديد على قناة ليكونوميست ماروكان. من بعد ما شفنا في الدروس السابقة اللي شفنا فيها لو بلان كونطابل، البيلون ولو كونت ولا ديتيرميناسيون دي ريزولتا، واستعملنا فيها لي كونت دو سيتياسيون. الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا فيه لي كونت دو جيستيون اللي هما لي كونت دو برودوي اي شارج. دونك نشوفوا البلان ديال الكور ديالنا غادي يكون على الشكل الثاني، غيتكون من 4 ديال المحاور. المحور الاول هو لي نوسيون دو شارج اي دو برودوي. صافي شنو هو المفهوم ديال لي شارج وشنو هو المفهوم ديال لي برودوي. الشابيتر الثاني لاناليز دي شارج اي دي برودوي، يعني غادي نشوفوا لي شارج شنو هما الانواع ديال لي شارج وشنو هما الانواع ديال لي برودوي. Donc le chapitre 3, le fonctionnement des comptes de gestion. يعني le compte de gestion, comment il fonctionne. واش كيديبيتا، فين كيتاوغمونطا وفين كيديمينيا، وشنو هي لا بارتي اللي كتاوغمونطا وشنو هي لا بارتي اللي تديمينيا. دونك لو ديرنيي شابيتر سي لا ديتيرميناسيون دو ريزولتا دو لونتربريز، يعني كيفاش غنديتيرمينيو الريزولتا ابارتير من هاد لي كونت هادو دو برودوي اي شارج، وشنو هما الانواع ديال لي ريزولتا اللي كاينين. دونك كما قلنا بالنسبه للمفهوم ديال لي شارج اي لي برودوي، غادي نبداو بلي شارج. شنو هما لي شارج؟ لي شارج كما قلنا في البلان كونطابل من قبل كيداروا في لا كلاس 6 ولا في الماس 6. Donc شنو هما لي شارج؟ Ce sont des dépenses courantes ou non courantes effectuées par une entreprise dans le cadre de l'exercice de son activité. Donc toute entreprise est appelée à effectuer de nombreuses dépenses en vue de réaliser des recettes lui permettant afin de dégager un résultat. دونك هما الديبونس مصاريف اما كيكونوا كورونت يعني متعلقين بالاكسبلوطاسيون ولا نون كورونت، يعني نادرا ما تيكونوا هاد لي ديبونس كديرهم لا سوسيتي ولا لونتربريز بوندون ان اكزيرسيس. ليكزيرسيس كما معروف في لا كونطابيلتي هو من 1 جونفيي حتى ل 31 12. دونك هذا هو ليكزيرسيس كونطابل. بالنسبه لاي اونتربريز خاصها دير واحد المجموعه ديال لي ديبونس باش يمكن ترياليزي دي روسيت، يعني موارد. هاد الموارد اللي كيخليوها اون فان كونط ولا في لا فان ديكزيرسيس كتحصل على واحد الريزولتا. دونك اكزامبل على هاد لي شارج هادو بحالاش. بالنسبه لي زيكزامبل عندنا هنا لي زاشا، يعني لي زاشا دي مارشونديز ديال لي ماتيير بروميير ولي فورنيتور. اشا د مارشونديز يعني باش كتخدم لا ماتيير بروميير اللي كتخدمها في ليكسبلوطاسيون ولا في لا برودكسيون ديال شي برودوي، ولي فورنيتور بطبيعه الحال كاين فورنيتور كبيرو كاين بزاف ديال لي فورنيتور. ou les dépenses courantes nécessaires au fonctionnement régulier de l'entreprise. Les dépenses courantes nécessaires يعني اللي مهمين في الفونكسيونمون ديال l'entreprise. بحالاش هاد لي ديبونس كورونت؟ بحال البايمون دو لويي، يعني تيخلصوا الكرا ديال المحل، بايمون دي سالير ديال الخدامه، البايمون دامبوي الضرائب، بايمون دانتيري دي زومبرانت كيكونوا واخدين قروض وتيخلصوا عليهم دي زانتيري. دونك هادو هما لي ديبونس ولا لي شارج ديال لونتربريز اللي كيداروا في لا كلاس 6. بالنسبه لي برودوي، دونك شنو هو المفهوم ديال لي برودوي اللي كما قلنا لو بلان كونطابل كيحطهم في لا كلاس 7. دونك les produits ce sont des recettes courantes ou non courantes permettant à l'entreprise de dégager des ressources de financement. donc ce sont des recettes يعني موارد كيكونوا اما courant ولا non courant. ملي كنسمعوا كورونت كيتعلقوا بالاكسبلوطاسيون لو كوتيديان. نون كورونت شي حاجه اللي تتكون مره ماشي ديما تتوقع، كيمكنوا لونتربريز باش انها تحصل على دي ريسورس دو فينانسمون، موارد ماليه. L'entreprise réalise des encaissements qui constituent pour elle la source de son bénéfice. Donc l'entreprise كما قلنا هي كترياليزي ولا كتحقق دي زونكيسمون. هما ملي كتسمع دي زونكيسمون صافي دير الفلوس كتدخل، يعني كتدخل الفلوس اللي كتشكل بالنسبه لها عندها واحد المورد ولا واحد المصدر ديال الربح. بالنسبه لي زيكزامبل ديال لي برودوي اللي كاينين في المثال، فونت دو مارشانديز او دو برودوي فيني، يعني كتبيع السلعه ولا كتبيع ان برودوي فيني. فونت دو مارشانديز على حسب واش كدير شي سوسيتي كوميرسيال اللي كتشري السلعه وكتعاود تبيعها كنسميها فونت دو مارشانديز، ولا كدير لا برودكسيون صافي دير كتشري لا ماتيير بروميير وكتعاود دير لها لا ترانسفورماسيون ولا برودكسيون وكتبيعها سو فورم دان برودوي فيني. دونك ليكزامبل الثاني انكيسمون دو لويي او دو كوميسيون، يعني عندها دي لويي كارياهم وكتدخل الفلوس ديال الكرا ديالهم، ولا دي كوميسيون اتعاب لي زانتيري كريديتور، يعني لي زانتيري كانت كتسال شي حاجه ودخلات لي زانتيري على دوك الفلوس. دي غريفمون دامبو
بالنسبه للمسائل يعني واحد التخفيض في لامبو، هذاك التخفيض في لامبو ولا داك النقصان كيتسمى ستان برودوي. ملي تسمع لي برودوي صافي دير لي ريسورس، دير الفلوس اللي كتدخل. هادو دونك هما لي برودوي ديال لونتربريز. دابا غادي ندوزو للشابيتر الثاني اللي هو لاناليز دي شارج اي دي برودوي. كما قلنا غادي نشوفو شنو هما هاد لي شارج وشنو هما هاد لي برودوي. دونك لو بلان كونطابل حنا كما شفنا تيقسم لي شارج اي لي برودوي اون دو غروند كاتيجوري. شنو هما هاد لي دو غروند كاتيجوري اللي هما لي شارج اي برودوي كورون اي لي شارج اي برودوي نون كورون. بالنسبه لي شارج اي برودوي كورون لاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز كتقسمو لدو ريبريك ولا كينقسمو لدو ريبريك. شنو هما لي شارج اي برودوي ديكسبلوطاسيون اي لي شارج اي برودوي فينونسي. دونك هادو اللي متعلقين بالاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز ولا لاكتيفيتي ولا ليكسبلوطاسيون. دونك بالنسبه لي شارج اي برودوي ديكسبلوطاسيون كما قلنا هما ليي على لاكتيفيتي اوردينير دو لونتربريز، يعني لو طرافاي كوتيديان ولا لاكتيفيتي نورمال ديال لونتربريز. بالنسبه لي شارج اي برودوي فينونسيير هما ليي على لاكتيفيتي فينونسيير دو لونتربريز، يعني تو سكي فينونسيير، كل ما كيتعلق بالفلوس فهو داخل في لي شارج، كل ما كيتعلق بالفلوس فهو كندخلوه هنا في لي شارج اي برودوي فينونسيير. بالنسبه لي شارج اي برودوي نون كورون اللي هما قلنا نادرا ولا قليل فاش تيوقعوا تندخلوهم هنا في النون كورون حيت ما متعلقينش نو سون با ليي على لاكتيفيتي ديريكتومون ديال لونتربريز. بحالاش كما قلنا الشارج نون كورون سون دي ديبونس. شنو هما لي شارج نون كورون؟ سو سون دي ديبونس اكسيبسيونيل نون ليي على لاكتيفيتي نورمال دو لونتربريز. بالنسبه لي برودوي نون كورون عاوتاني كذلك سو سون دي روسيت لي نون اتوندو او سون liés direct avec l'exploitation de l'entreprise. ما كيكونوش دي روسيت اللي ما تيكونوش ما كناش تنتسناوهم، ما كناش تنتظروهم، وما تيكونوش متعلقين مباشره بالاكسبلوطاسيون ديال لونتربريز. دونك هادو هما لي شارج اي لي برودوي اللي كاينين. كما قلنا كاين لي شارج اي برودوي كورون وكاين لي شارج اي برودوي نون كورون. لي شارج اي برودوي كورون كينقسموا لجوج اللي هما لي شارج ديكسبلوطاسيون اي برودوي ديكسبلوطاسيون، وكاين لي شارج فينونسي اي برودوي فينونسي. دونك هادو هما لي شارج اي برودوي. دونك غادي نشوفوا واحد ليكزامبل على هاد لي شارج اي برودوي. كما قلنا بالنسبه ليكزامبل ديال لي شارج اي برودوي كاين عندنا ليكزامبل ديال لي شارج اي برودوي كورون، كاين ليكزامبل ديال لي شارج اي برودوي نون كورون. بالنسبه لي شارج اي برودوي كورون هاد في هاد الطابلو هذا كنشوفوا هنايا كينقسم لنا لدو بارتي، كاين لي شارج كورون وكاين لي برودوي كورون. بالنسبه لي شارج كورون كما قلنا كاين فيها لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي هي في لا روبريك 61، وكاين لي شارج فينونسيير اللي كاينه في لا روبريك 63. بالنسبه لي شارج ديكسبلوطاسيون اكزومبل على لي شارج ديكسبلوطاسيون بحال لاشا روفوندي دو مارشانديز، لاشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور، اوتر شارج اكسترن اللي داخل فيها اللوكاسيون، لونتروتيان، لي بريم دانتيري اونورير، ترونسبور، بوبليسيتي، لي فري بوستو، امبو اي تاكس، شارج دو بيرسونيل، اوتر شارج ديكسبلوطاسيون. بالنسبه لي بوست ديال لي شارج فينونسيير كاينه بحال دابا لي شارج دانتيري و لوطر شارج فينونسي. هذه لا بارتي ديال لي شارج كورونت. بالنسبه لا بارتي ديال لي برودوي كورونت كاينه كما قلنا كاين لا روبريك 71 اللي هي البرودوي ديكسبلوطاسيون، وكاين لا روبريك 73 اللي هي برودوي فينونسي. بالنسبه للبرودوي ديكسبلوطاسيون بحالاش كما قلنا كاين الفوند دو مارشانديز، كاين الفوند دو بيان اي برودوي، كاين الفارياسيون دو ستوك des produits, كاين لوطر برودوي ديكسبلوطاسيون، وكاين لي روفوني ديموبيليزاسيون افيكتي ليكسبلوطاسيون. بالنسبه لي برودوي فينونسيي كاين برودوي دي تيتر دو بارتيسيباسيون و انتري اوتر برودوي فينونسيي. دونك هادو هما هكا كي بريزونطي لنا لو بلان كونطابل لي شارج كورون و لي برودوي كورون. بالنسبه لليكزامبل الثاني اللي قلنا ديال لي شارج برودوي نون كورون كما قلنا ne sont pas liés directement à l'exploitation ديال لونتربريز. عندنا دو روبريك، لا روبريك 65 اللي متعلقه بلي شارج نون كورون، وعندنا لا روبريك 75 اللي متعلقه بالبرودوي نون كورون. ا تيتر ديكزامبل بالنسبه لي شارج نون كورون عندنا فالور نيت دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون سي دي، اوتر شارج نون كورونت. بالنسبه لي بوست ديال البرودوي نون كورون عندنا برودوي دي زيموبيليزاسيون وكاين اوتر برودوي نون كورون.
ولي ديغريفمون دامبو بطبيعة الحال. دونك هادو هما هكاك، هادو هما لي زيكزومبل اللي ممكن نعرفوهم على لي برودوي كورون، على لي شارج نون كورون و لي برودوي نون كورون. دابا غادي نشوفو الشابيتر الثالث اللي قلنا هو لو فونكسيونمون دي كونت دو جيستيون. سافو دير كوا؟ كما شفنا في الدرس اللي شفنا من قبل اللي ديال لو كونت، يعني غنشوفو شفنا لي كونت دو سيتياسيون اللي هو لو كونت لاكتيف و لو كونت دو باسيف. دابا هنا غادي نشوفو لي كونت الفونكسيونمون ديال لو كونت دو شارج اي لو كونت دو برودوي. بالنسبه لو كونت دو شارج هنايا نعطيو ضروري نعطيو دي زيكزامبل باش يمكننا نعرفو هاد لو كونت دو شارج كيفاش تيفونكسيوني. بالنسبه ليكزامبل اللي عندنا هنا، عندنا دو زيكزامبل. هنا عندنا بايمون بار شيك بونكير دي سالير، بايمون بار شيك بونكير دي سالير، سمحوا لي عندنا هنايا بايمون بار شيك بونكير دي سالير اللي هي 85000. شنو دونك هنا بايمون بار شيك؟ دونك الفلوس منين خرجت؟ من لو كونت بونك اللي هو 5141. هذا كونت داكتيف. دونك ها هي الفلوس خرجت من لو كونت ديال لا بونك. حنا شفنا تيت اوغمونطا في الدي بي و تيديمينيا في الكريدي. هذا كونت ديال لاكتيف. دابا هنايا ما كيهمناش لو كونت ديال لاكتيف اكثر ما كيهمنا لو كونت ديال لو شارج. دونك هنا شنو خلصنا؟ لي سالير. لي سالير فين هي؟ ها هي ريمينيراسيون دو بيرسونيل، ريمينيراسيون دو بيرسونيل. دونك هنا لو كونت شارج هنا ها هي دخلت هنا 8500، هنا تكريديتات، هنا ديبيتات. البرانسيپ ديال لا بارتي دوبل، ملي كنكريديتي بواحد لا بارتي في لا كونتر بارتي كديبيتا. دوزيام زيكزامبل هو بايمون اون اسبيس دو تيليفون، يعني خلصنا التليفون بلا كيس. دونك الفلوس خرجات من لا كيس. هذا كونت ديال لاكتيف، الفلوس كتخرج من الكونت ديال لاكتيف كتقيد في الكريدي. دونك 1240 درهم. فين غادي تدخل؟ فري بوستو اي فري دو تيليكومونيكاسيون. الكونت 6145. دونك دخلات 1240 درهم. دونك هنا شنو كيبان لنا هنايا في لو كونت دو شارج؟ لو كونت دو شارج كما قلنا كيتاوغمونطا. ها هي ملي كتيتاوغمونطا في الدي بي و تيديمينيا في الكريدي، بحالو بحال لو كونت ديال لاكتيف. بحال لو كونت دو شارج بحال لو كونت ديال لاكتيف. دونك ان كونت دو شارج اي ديبيتي باغ لي اوغمونطاسيون دو كونت، كيديبيتا في لوغمونطاسيون و كيديمينيا في لا بارتي كريدي. دونك بحالو بحال لو كونت ديال لاكتيف. دونك اي فونكسيون بحالو بحال لو كونت ديال لاكتيف. بالنسبه لو كونت دو برودوي غادي نشوفو حتى هو بطبيعه الحال، غادي نشوفو دي زيكزامبل باش نعرفو حتى هو فين كيديبيتا وفين تيتاوغمونطا وفين تيديمينيا. بالنسبه لليكزامبل الاول عندنا انكيسمون اون اسبيس دون كوميسيون كونتر ان سيرفيس روندي. انكيسمون دونك دخلنا الفلوس فين؟ لاكيس. ها لاكيس دخلت الفلوس، ها هي دخلت الفلوس ديال 1500 درهم على واحد لا كوميسيون ولا واحد السيرفيس روندي. دونك هي فونت اي برودوي اكسيسوار. دونك ها هي دخلت، ها هي هنايا سجلناها في لا بارتي كريدي. دونك هنا دخلت الفلوس في لا بارتي دي بي، خرجت دخلت الفلوس في لا بارتي دي بي، وفي لا كونتر بارتي خصنا نقيدوها في لا بارتي كريدي 1500 درهم. بالنسبه لليكزامبل الثاني فونت دو مارشانديز اكريدي او كليون ديال 8200 درهم. دونك غنشوفوا لو كونت بعدا ديال فونت دو برودوي اكسيسوار اللي هو هذا 8200 درهم. ها هي دخلات هنايا في لا بارتي كريدي، وفي لا كونتر بارتي لو كليون اللي غادي يتكريديتا ب 2400 درهم، لان قلنا هذا كونت ديال لاكتيف. شنو كيوقع له؟ كيتاوغمونطا هنا اوكي يديمينيا هنايا. لا تيتاوغمونطا هنايا و تيديمينيا هنايا، بويسكو هنايا الفلوس كنسالوها للكليون. دونك غتقيد في لا بارتي دي بي. دونك هي 8200. دونك لا كونتر بارتي هي الكريدي ديال فونت اي برودوي اكسيسوار. بالنسبه ليكزامبل الثالث روتور دو مارشانديز بار لو كليون. دونك ريكوبيرينا لا مارشانديز من عند الكليون. دونك بويسكو خرجت من عند الكليون ها هي غنقصوها. دونك هي 2400 درهم غادي تنقص من الكليون. دونك هنا غيديمينيا داك الشيء اللي كنا كنسالوه للكليون. دونك ها هو يتقيد في لابارتي كريدي، وهنا بطبيعه الحال غيتقيد في لابارتي دي بي. دونك هنا شنو كيبان لنا؟ ان كونت دو برودوي فونكسيون كوم ان كونت دو باسيف. دونك بحالو بحال لو كونت دو باسيف. دونك لي شارج قلنا بحال لي كونت ديال لاكتيف، ولي برودوي قلنا بحال لي كونت دو باسيف. حتى هي كتاوغمونطا في لابارتي كريدي وكديمينيا في لابارتي دي بي.
دونك دابا غادي ندوزو لو ديرنيي شابيتر. لو ديرنيي شابيتر اللي هو لا ديتيرميناسيون دي ريزولتا دو لونتربريز. دونك هنا شنو تنقولوا؟ au moins une fois par an, يعني pendant l'exercice comptable, l'entreprise doit arrêter ses comptes de gestion pour les regrouper en postes permettant d'établir un document de synthèse appelé le compte de produits et charges CPC. دونك هنا لونتربريز مره واحده في العام ممكن تاريتي لي كونت دو جيستيون ديالها اللي هما لي كونت ديال البرودوي او شارج وتروغروبيهم سو فورم دو بوست على لي بوست باش تصوب هاد لو دوكيمون دو سانتيز اللي هو لو سي بي سي. من خلال هذا السي بي سي ممكن نديتيرمينيو لي ريزولتا. لي ريزولتا تيكونوا سو فورم دان كاسكاد. هكا لو كونطابل كيحطها تيحط لي ريزولتا سو فورم دو كاسكاد على شكل شلال. الريزولتا الاولى اللي كنديتيرمينيو شنو هي؟ اسمحوا لي. الريزولتا الاولى اللي كنديتيرمينيو هي الريزولتا ديكسبلوطاسيون. الريزولتا ديكسبلوطاسيون اللي هي لي برودوي ديكسبلوطاسيون موان لي شارج ديكسبلوطاسيون 71 ناقص 61. الريزولتا الثانيه هي ريزولتا فينونسي، يعني برودوي فينونسي 73 ناقص لي شارج فينونسي ديال 63. دونك هاد الريزولتا كونطابل مع الريزولتا فينونسي هي الريزولتا كورون. يعني الريزولتا كورون شنو غتساوي لنا؟ غتساوي لنا الريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس الريزولتا، اسمحوا لي هنايا غلط، مي هنايا خصني ندير بلس الريزولتا ديكسبلوطاسيون بلس الريزولتا فينونسي. دونك هنا كنديتيرمينيو الريزولتا كورون. دابا من بعد ما ديتيرمينينا الريزولتا كورون غادي نشوفوا لي ريزولتا ولا الريزولتا نون كورون. الريزولتا نون كورون اللي قلنا نون لي ديريكتومون ليكسبلوطاسيون ديال لونتربريز هي لي برودوي نون كورون بطبيعه الحال ناقص لي شارج نون كورون 75 ناقص ال 65. من بعد ما ديتيرمينينا الريزولتا كورون والريزولتا نون كورون كنجيو كنديتيرمينيو الريزولتا افون امبو. الريزولتا افون امبو بطبيعه الحال غتكون عاوتاني هي الريزولتا كورون زائد الريزولتا نون كورون. حتى هنايا راني غلط، خصها تكون بلس. دونك الريزولتا افون امبو هي الريزولتا كورون بلس الريزولتا نون كورون. من بعد ما درتهاش انا هنايا مي كنديتيرمينيو الريزولتا ابري امبو. الريزولتا ابري امبو شنو هي؟ هي كنشوفو الريزولتا افون امبو وكنخلصو داكشي اللي غادي نخلصو للدوله وكنحيدوها من هاد الريزولتا افون امبو باش تولي لنا ريزولتا ابري امبو. دونك هذه هي الريزولتا دو ليكزيرسيس دون انتربريز. دونك وصلنا للنهايه ديال الدرس ديالنا. نتمنى نكونوا عند حسن الظن ديالكم وتكونوا استفدتوا معنا. وبطبيعه الحال باش تدعموا القناه ديالنا ما تنساوش ديروا لايك وتكومونتيو او ابوناو. وشكرا والسلام عليكم في الدرس المقبل ان شاء الله.